اسمع جويعين اسمع، راه مرات الراجل هذه اللي كتخاطبها انت، لمياء راها مرات الراجل اللي كتقول لها جاوبيني، باش غادي تجاوبك؟ السيدة ما كتبان في قناة، ما باش غادي تجاوبك هاد السيدة هذه؟ ها كتقول كتدعي معاه، راه راجلها، راه بين ولادها، الا دعات معاه راه بين ولادها هذاك. وزيدون زهير مشى باش يضمن مستقبل الوليدات ديالو، ماشي بحالك انت كتسنى القنوات يعطيوك واحد المادة دسمة باش تخدم عليها. وهذا الشيء هذا المتتبعين كيعرفوه. انت علاش لاصق في نعيمه البدويه؟ هضروا معاك الناس وقالوا لك اودي راه عيقتي البدوية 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 البدويه. اليوم حطات لك النقاط على الحروف وحبست لك السرعه، راه قالت داكشي اللي كامل باغيين يعرفوه المغاربه. انت زفاط كذاب، يعني المصداقية ديالك باح، مشات لك المصداقية هنا. ان دل شيئا يدل عن صاحبه به. صافي يلا، وانا كنبهك دابا وتسنى مزيان وزيد نكمل لك، واخا تسنى. السي اش كيعيطولك الهيطوكي، راه ما كاين لا تناقض لا الصحمص، فهمتيني؟ السيدة راه كتهضر بالعفويه ديالها، يعني بغاتو هو يصيفط audio او لا يطلع معاها في ال live ويحقق لك داكشي اللي انت باغية. عرفتي زهير ما عمرو يطلع عندك، ما عمر زهير غادي يطلع عندك حتى ان يرث الله الارض ومن عليها، ما عمرو يطلع عندك. زهير ولد الاصل، زهير ما عمرو ما ينسى اليد اللي تمدت ليه. زهير راه البدوية اللي رباتو وعرفات شنو ربات. علاش قالت لك هي الا طلع معاك انا نعرض راسي لل train؟ علاش؟ وهنا خصك تفهم ابو العريف اللي كتحسبها اللي كتفهمها وهي طايره. هنا من قالت ديك الهضرة قالت لك اودي انا الا طلع عندك انت مداخله هي تعرض راسها لل train. يلا فيها شي عيب هادي؟ زعما هي ما عمرها ما تعرض راسها لل train، وزهير ما عمره ما غادي يطلع لعندك. صافي، وحنا بينا لك المصداقية دابا فين كاينه، فهمتي؟ اما باش تبقى تتكلم على سيدك زهير بهذا الكلام هذا، حنا كاصدقاء ديالو، انا بعدا كصديق ديالي ما غاديش يسمح ليا باش نسمع على الصديق ديالي هذا الكلام اللي كيتقال عليه في مواقع التواصل، سمعتيني؟ وراه سعيد حبس لك السرعة بطريقة غير مباشرة. سعيد راه حبس لك السرعة، قال لك انا ما نبقاش نترد معاك حيت نتايا كبرهيش وما تعرفش تعيش، والمستوى ديال سعيد كبير عليك بزاف. انت عاد قلتي بسم الله في الدنيا، باقي صغير، فهمتيني؟ باقي فيك سي المراهقة، منين تحيد منك سي المراهقة عاد اجي هضر معانا اولدي اولدي، سمعتيني؟ منين تحيد منك سي المراهقة عاد اجي تكلم معنا حنا وعاد نجاوبوك ديك الساعة. انت مازال سي المراهقة شاده فيك، راه هذا هو المشكل، هذا هو ال défaut ديالك. ما كتحسش، بقى تفرج في راسك، بقى فاش دير الفيديو قبل ما تحطوه فلتريه. انت ديك النهار قلتي لهم انا ما يمكنليش نحط الرقم ماشي للصالح ديالي، على الرقم اللي هو تواصل معاك كانه زهير. لا عمي، لا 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 لا، الا كانت المصداقية فهمتيني غادي هذيك النمرة غادي تعطيها للناس اللي هما ذات مصداقية، وغادي يتكلموا مع ديك النمرة وغادي يعرفوا واش فعلا زهير ولا شي واحد منتحل الصفة ديال زهير. هذه من واحد الناحية. اما انت زفاط معروف من شحال هادي، انت الهم ديالك غير ذكراتك البدوية، قالت لك هي انت الخديدات حمر وكذا وهادي، ودارت لك فيها الملحة، خرجتي كتبجح وخرجتي كتحيد الحوايج، قلتي ال sauvage ال sauvage. وا ال sauvage راه الدولة اللي عاطياه، فهمتيني؟ الله يجعل الخير في ماماك فرنسا اللي جا معاك ولماك، فهمتيني؟ ما كون كان بقيتي هناك وراك في السويقات انت كتبيع الميكا ولا كتبيع شي كرتونة ديال ال détail. وتحياتي للناس اللي كيبيعوا ميكا، وتحية حتى للناس اللي كيبيعوا ال détail، والله يسهل على كل مخلوق، فهمتيني؟ انت ما كتراعيش، ما كتحشمش، ما كتستحياش، حيت انت هو اللي ما عندكش الوجه علاش غادي تحشم. وإلا ضحكت عليك العثماني وضحكت عليك صفصوفة وضحكت عليك أم طه وضحكت عليك حتى أنا، فين كاين المشكل؟ راه اللي لقى شي ضحكه وما ضحكش عليها ربي كيحاسبو، او الايام كتسالو حسيفه. حيت هنا كنتي جبدتي هاد الناس هادو هنتيهم في ال live ديالك، من حقهم يضحكوا عليك. من حقهم يضحكوا عليك حيت انت كذاب، حيت انت ما تسواش بصله، حيت انت كتمشي للطرويات ديال الزبل ديال ماماك فرنسا وكتميخل كتهوكر بهاد العربية هادي. ياش بغيتي، باش بغيتي نوصفك دابا انت؟ باش دابا انت باش بغيتيني نوصفك من غير هاد الصفات هادو اللي انا ذكرت لك دابا؟ نقول لك الحنيكات حمر كيطلعوا غير عند العروسة فاش كتكون عندها الدخله. ايوا باش هو لا قول لي الخديدات حمر لمن كيطلعوا؟ كيطلعوا للبنت اللي كتكون خايفة من الليلة ديال الدخله. راه واخا قالت لك انت زوين و beau gosse وكذا، ولاني فيك الزين انوثي، انت انوثي، انت انثى صافي. ونزيد نكمل لك واحد القضية سعيد، والله العلي العظيم الا ضربك واحد الصفعه ما عمرها تحيد لك من البال. فاش قال لك انا ما غاديش نزيد نترد معاك ونجي معاك في الكلام، راه بين بإلا هو كبير عليك، غير نتايا بغيتي تلصق بحال لحم الراس باش هو يبقى يجاوبك وانت تجاوبو، هو يجاوبك وانت تجاوبو. ولاني سعيد انا كنعرفو، يجي واحد النهار غادي تقول شي كلمة ماشي هي هذيك، غادي يخرج لك من الاخر. يعني هنا غادي يفقد التوازن ديالو ويصدق قايل شي كلمة اللي هو ما باغيش يقولها. هنا راه السعيه منك ووقرك وقدرك، ولان انت خصك تقدر الناس اللي كتقدرك، ولان انت ما كتقدر حتى شي واحد. انت راه ما خليتي حتى شي واحد في السوشيال ميديا، كلشي درتي عليه، درتي لي la faille الكراطه. هنا كنقول لك بإلا نتايا متملق، انت سعاي. واش اجي نقول لك دابا، الى البدوية سعات لبنتها باش دير لها الدار، هذاك راه حقها. وانت شحال من عام وانت في السوشيال ميديا، شنو درتي؟ اشنو درتي؟ شنو؟ والو، ما درتي والو. ياك الدار غير الدفعة الاولى قلت يا خوتي هي عندي 10,000 درهم اللي بغى يكمل ليا باش غادي ندفع في السكن الاقتصادي. سمعتي سيدنا الله ينصر الله يطول ليه العمر دار واحد المبادرة ديال واحد 10 ديال المليون غادي يعطيها لاي واحد بغى يشري الشقه. انت بغيتي تستغل هاد الظرفية هادي حيت ما عندكش الملك. اما حنايا راه دوزنا ودرنا وعشنا وتمتعنا، راه كيتك نتايا اللي مازال ملهوف، حتى طوموبيل بحالك بحال الناس ما عندكش، كتجي كتكري غير الطوموبيلات ديال location. ما سيدك دريس راه 8 ديال الطوموبيلات اللي دوز، الحمد لله الحمد لله. المهم واخا ما عندناش راه ما خصناش. المهم جيب لي مقطع، غير مقطع شي نهار انا كنطلب المتتبعين او كنطلب الجالية المغربية المقيمه بديار المهجر باش يتعاونوا معايا او باش يتضامنوا معايا او باش يعطيوني او شيء من هذا القبيل ولا يصيفطوا لي. هذه ما عمرك تسمعها. اما لمياء انا نقول لك من هنايا، لمياء ما عمرها غادي ترد عليك وما عمرها ما غادي تجاوبك. وهذا الاحترام اللي كتقول انت كتحترم الاخت ديالنا لمياء، هذاك الاحترام ديالك سير كولو، سير كولو، راه فيك الجوع، سير كولو وهبطوا بشي جغيمه ديال الماء. ما عمر لمياء ما غادي تجاوب عليك، وداك هو النهار الكبير عندك باش تجاوبك لالاك لمياء، وهذيك راه ما عمرها ما غادي تكون. ولا جاوباتك لالاك لمياء انا غادي نسحب من اليوتيوب صافي. حتى انا لمياء كان بحال كنقول كنحسبها اختي، راه كتفرج فيا. يعني هذا نداء للاخت لمياء، ما عمرك تجاوبي بحال هاد الحثالات هاد الحثالات المجتمع. والسيدة عندها القناة خوتها اللي كيبانوا فيهم، ما هي ما كتبانش في القناة. ونزيدك واحد القضية، الا دعات معاها انا كنقول لك الا دعات هي مع زهير راه بين ولادها هذاك. هنا كنقول لك وكنصحح لك المعلومة وكنقول لك راك غلط وغلط بزاف. هنا كنقول لك البدوية حبسات لك الصورة، فرشاتك، حطاتك بوجهك، ياك ما كذبتش عليك، قالت انت نقي، انت زوين، فيك زون اونوتي، الخديدات حمر، الفيم ديالك بحال ضرب الماكياج، يعني ما كذبتش عليك. داكشي اللي شنا حنا فيك راه قالتو البدوية صافي. وراه اللي فيك الوليه خصك ترديه ليا ولا احسن ما صاحبي، حشم غير على زينك، داك الزين الانوثي اللي انت فيه صافي. راه هذا هو المشكل اللي انا كنقول مال هذا ما بغاش يتزوج. ساعة انت كتجيك الغيرة من البنات اصاحبي، كتجيك الغيرة من العيالات، وانت كتعاطى غير مع العيالات. المهم خوتي العزاز اش غادي نقول لكم حتى لهنا، وغادي نقول لكم. شكرا لكم بزاف وتحياتي لكم وتبارك الله عليكم. والله العلي العظيم لا هادشي كيحز في النفس، وهذا الشيء هذا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا غادي نقول لكم خوتي العزاز، تبارك الله عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.